اليوم رح نعمل سناك كتير طيب. هيدا شايفينه شو هو؟ فول عريض، شايفين حبته؟ بعده نابت بعد ما هيدا اسمه عنا فول نابت. رح ننقعه، هيدا وزنه كيلو. رح ننقع نصه ولبكره الصبح. هلا عشية، نحن بعد الظهر. رح انقعه حوالي 12 ساعة. الكواليتي تبعيته على فكرة كتير مرتب وانا كتير بحب هيدي الماركة. رح انقعه وبكره بنسلقه وبنشوف كيف رح نحضر فيه اطيب سناك. فضيت نصهم، رح انقعهم. حط لهم مي عادية، رح انقعهم. بكره بتشوفوا قديش رح يزيدوا ويصير كميتهم محترمه. رح نعمل شي كتير طيب مع حامض وكمون وملح. عن جد يامي. رح نعصر حامض ونحط ترانشات هيك حامض صغار. يامي يامي يامي. شايفين الحبه قديش؟ هلا بكره رح تشوفوا قد رح تكبر. هلا مرق 12 ساعه، شوفوا حبه الفول كيف نفخت ونفشت. هلا رح اسلقها بكل بساطه. رح غير هيدي المي كمان، انا اصلا غيرتها مرتين. شايفين لونها كيف؟ الافضل انكم تتخلصوا من هيدي المي. رح حطها بطنجرة مع مي نظيفة من الحنفية عادي وبلش اسلقها. هلا بنشوف قد ايه رح تاخد وقت بالسلق. بس لانه انا نقعتها وقت كتير منيح، يعني نقعتها شي 12 14 ساعة، فما بظن انها رح تاخد وقت كتير بالسلق. بس هلا بنعيرها وبنقلكن قد ايه اخدت وقت. حطيتها على النار وهيدي المي. رح زيد بعد شوي المي، يمكن ما يكفوا لانه اكيد رح ينشوا يتضاعف حجمهم. طنجرة استوت، عم تغلي. شلناها عن النار. رح بلش طبلها. رح اخد كمية، اكيد هون الكمية عم نحكي تقديرية. رح يطلع فيهم شوية زوم، مش كتير، لانه نحن ما بدنا من هيدي المي. رح نحط مرقة كتير كتير طيبة. اول شي اكيد رح نملح. تاني شي رح نحط كمون. كمون كتير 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 طيب. وتالت شي رح نحط حامض. انا هون عصرت حامضتين كبار، حطيت تقريبا 1.5 او حبة حامض تقريبا. شايفين هيدا الزوم؟ هلا فيه كل النكهة، فيه الملح والحامض. رح قص حامض وبلش زين. عندي هون حامضة، رح قصها تخلص من القشرة. شقف الحامض هون طعمتها رح تكون كتير طيبة. رح نحط شقف حامض مثل ما هي على الصحن التقديم. عن جد رح تعطي طعم خيال. حتى لو بقي شوية أبيض ما بيأثر. بحط له حط تقطيع وبلش قص. ترانشات هيك رفيعة. وهلأ برجع بقصها. والترانش رح ارجع عاملها هيك 4. شايفين؟ رح تكون هيدي هيك للأكل. إذا في بذرة رح أتخلص منها دغري. هيدي الحبة بذرتها كتير صغيرة. رح زيحها على جنب وبلش اسكب. هلا رح شيل بهيدي لأنه هلا هيدا الزوم أنا بدي منه، رح يعطي طعم كتير طيب. هيدا الزوم كله نكهات. ورح زينه بشرحات الحامض. كتير طعمة الحامض هيك طيبة. يبلش الواحد يشط ريقه صراحة.